السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم فيديو جديد. طبعا كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الأضحى. هنشوف النهاردة مع بعض أسعار الخرفان والبرقي والفلاحي والجديان. طبعا قبل ما نبدأ الفيديو لايك واشتراك في القناة. ما شاء الله طبعا لسه بدري على العيد، فاضل حوالي شهر ونص، فقلت اخد لكم فكرة كده عن الأسعار. طبعا الله المستعان، الأسعار في الطالع. احنا دلوقتي النهارده 15/5. نشوف مع بعض اسعار الخرفان. طبعا احنا هنا الاول في محافظه اسكندريه. لما لقيت الخرفان حلوه ما شاء الله زي ما انتم شايفينها كده، قلت اخد لكم فكره عن الاسعار. ده واقف عند في الاباري، واقف عند بنك مصر. طبعا لما سالته على الخرفان بكام الكيلو، طبعا ده كل الشغل عنده شغل برقي. قال لي شغل برقي من مطروح. طبعا الكيلو ب180. سالته على الجديان او الفلاحي، قال لي ما بشتغلش غير في البرقي. زي ما انتم شايفين ما شاء الله الحاجه الله اكبر عليها. طبعا وسالته تاني على هو حلق لهم ليه كده، قال لي عشان خاطر يربي لحم. هنشوف مكان تاني برضو بيبيع خرفان فلاحي وبرقي وكده. طبعا ده برضو اللي هو عارف عند الترسانة، عند شركة الكهرباء. طبعا سالته برضو، قال لي ان لسه الشغل ما جاليش، هيجي لي شغل الاسبوع الجاي. الكيلو الفلاحي عامل 170، والكيلو البرقي عامل 180، والجديان 180 برضو. وقال لي في تزايد في الاسعار. لما سالته على خروف عامل 60 كيلو يعمل كام، قال لي 11,000 جنيه. وكمان لما يقرب العيد كمان هيعمل 15,000. الله المستعان. زي ما انتم شايفين كده فيديو سريع، وعرفت لكم الاسعار. باذن الله هنزلكم فيديو جاي مفصل ازاي تعرفي تشتري الاضحيه بتاعتك، وازاي ما تكونش عيانه، وازاي تفرقي بين الذكر، بين البرقي وبين الفلاحي. لايك واشتراك في القناه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.